فرحة كتير كبيرة، مبسوط بتواجدي اليوم بتونس الحبيبة، يلي هالبلد اللي أنا كتير كتير بحبه، شعب فهمان وزويق للموسيقى، بحب الموسيقى كتير. متشوق أطلع على المسرح وشوفهم، وبدي أتشكر جوهرة عن جد على إنه عزمونا هيدي وكرمونا، ورح يكرمونا اليوم، يكرموا كل الفنانين. إنه هي كل شيء عن جد، هي الأم وهي الحبيبة وهي اللي بتجمع فعلا. بقول إن شاء الله كل عام وهي بألف خير، وبدي أقول لأمي كونها المرأة كل عام وهي بألف خير، وإن شاء الله يا رب هيك ضل فوق راسنا منورة، منورت لنا حياتنا كلها. مساء الخير، اهلا وسهلا فيكم جميعا. بدي اقول لجوهرة thank you على هالجمعة الحلوة وعلى هالمهرجان الاكثر من رائع، وبدي اتمنى لها كل التوفيق. عن جد كانت حفلة اكثر من رائعة. جوهرة FM ان شاء الله بتوصلي لابعد ما بتتخيلوا يا رب، الله يوفقكم. وبدي اتشكركم على هالتكريم الحلو، على اللفتة الاكثر من رائعة. بحبكم كثير. محمد المجذوب. جوهرة F. أنا أعمل إيه وأنت بعيد، عايش على ذكراك يا نسيم، يوم ما فيش تبقى جديد، ده أنا مستني بليلة تجيب، أو الليل يا حبيبي يا عمري ما بيعديش، أو عليك غلبي والشوق ما بيرحمنيش، أنا والله ماليش إلا أنت، ترجع إمتى؟ أنا فيا اللي مكفيني.